اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنتعرفوا به على شاطئ الرميلات. فبالنسبه للوكاليزاسيون فهي هذه كما كتشوفوا في جوجل ايرث باللي لا بلاج جا في هذه المنطقه هذه خارج مدينه أصيلة في اتجاه مدينه العرائش. فبالنسبه للطريق فكاينه جوج ديال الدخلات واللي هما دي بيست. فهذه الدخله الاولى هي اللي مشينا فيها حنايا واللي نورمالمون تقدر تمشي فيها لا فواتور سون اوكان بروبليم. بالنسبه للموين ترونسبور فكاين تاكسي كبير بالنسبه اللي ما عندوش الطوموبيل، واللي عنده الطوموبيل فكاين باركين في هاد البلاصه، باركين واصل حتى لابلاج يعني حتى للحاشيه كما كنقولوا. وبالنسبه للناس اللي ما عندهاش الطوموبيلات فتقدر تمشى ودير سبور باش تكتشف هاد المنطقه الرائعه. هاد الشاطئ هذا كيمتاز بزاف ديال الحوايج اللي هم اهمها بالنسبه لي انا هو هاد من غير لي بلاج ديال الشمال كاملين فيهم مشكل ديال قناديل البحر، فما يمكنش الانسان انه يدخل يعوم في راحته. فكما كتشوفوا قناديل البحر في كاع الشواطئ ديال الشمال ابتداء من الرينكون، فنيدق، مضياق، الجبهه، حتى الحسيمه، الناظور. فكاع البحور ولا الشواطئ اللي جات في البحر الابيض المتوسط فهي عامره بقناديل البحر، واللي ما كتخليش المصطافين انهم يعوموا في راحتهم. كما كتشوفوا هنا فهاد الشاطئ فهو نقي جدا، وهذا العام هذا كنشكر هاد الشركه اللي مهتمه به، اللي دايره الناس اللي مهتمين بالنقاوه والنظافه ديال هاد لابلاج هذا. ونتمنى من كاع الناس اللي يجيو ويمشيو لهاد لابلاج انهم يحافظوا على النظافه ديالو، لان اليوم مشيتي له غدا ترجع له، واذا كان نقي راه حتى النفسيه ديال الانسان كتكون مزيانه. كما كتشوفوا هنايا فكاينين مظلات للكرام، وكاينين الناس هنا اللي كياخذوا مهن صيفيه، ما فيها باس نتعاونوا معاهم مره. كما كتلاحظوا فالرمله نقيه بزاف والشاطئ نقي بزاف. وغادي نزيد نوريكم في هذا الفيديو شي تصاور ديال المياه كيفاش نقيه لداخل. فهو يمكن لك تعوم براحتك زعما خصك غير تاخذ بعض الاحتياطات ديالك، لان كاينه بعض الساقيات كما كتسمى، فالانسان يسول قبل ما يدخل لما كانش كيعوم مزيان. وخاله كان كيعوم مزيان فمنطقه لما كنتيش كتعرفها من الاحسن ما تزعمش فيها، فسول اللي متخناجو قبل ما تدخل. وبالنسبه للدراري صغار فمن الاحسن كل واحد يحضي ولادو، احسن ما يكون ماجي انسان باش يفرح وباش يفوج يصدق غادي بشي كارثه اللي ما يقدرش يندم عليها حياته كامله. فكما كتشوفوا هنا فكاينه بلاصه فين الانسان يقدر يلعب كره تينيس، وكاينه بلاصه فين يجلس فيها وترونكيل. وهذا البحر هذا انا كنعتبره من احسن شواطئ اللي كاينين في المغرب، واللي ما واخدش حقه بزاف، واللي ما كيعرفوش الناس بزاف. الناس اللي يدخلوا من الاوتوروت فغتكون سامبل، ما يدخلوش لمدينه أصيلة، وانما ياخذوا الناسيونال اللي غادا للعرايش، وتما يسولوا اي واحد وغادي يلقاو جوج ديال لي زونط. السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد لابلاج ديال الرميلات المتواجد غرب أصيلة. واحد لابلاج اللي نقي بزاف و زعما فاميليال، هو رائع بجميع النواحي وجميل جدا. جوست il faut faire attention، كاين بعض البلايص اللي الانسان ما خصوش يعوم فيهم، وخصو يتبع التعليمات ديال اللي ما يتخناجو والسلام. المهم لابلاج نقي بزاف، انا نصور لكم بعض التصاور.